سلام، مرحبا بكم sur ma chaîne YouTube les délices de Sarah 75. اليوم درت لكم une recette تاع مسكوتشو خفيف بزاف وسهل وتوجدوه rapidement. Pour les ingrédients, استعملت un sachet de sucre vanillé, 2 sachets de levure chimique, 2 كيلات ou 2 mesures تاع le sucre, كيلة تاع الزيت وكيلة تاع حليب يكون تياد، زست دان سيترون، 6 حبات بيض، 3 كيلات تاع لافارين. الكيلة اللي استعملتها ترفد ابوبخي 100 مليلتر دو ليكيد بور الزيت والحليب و 100 غرام ابوبخي بور لو سكر اي لا فارين. اي لو مول استعملت هاد لو مول اللي راكم تشوفوه سيغ لا فيديو، مي نتوما تقدروا تستعملوا نيمبورط كال مول سوا مدور ولا كاري و بيان مولا كيك كيما حبيتو، هذا يقعد اختياري واش عندكم في الدار. Dans un bol نديرو 6 حبات بيض، 2 mesures de sucre، un sachet de sucre vanillé ونضربوهم بالباتور ولا بلو بيتران، وتقدروا مام تضربوهم جوست افيك ان فوي حتى نشوفوا لو ميلونج تاعنا il a doublé de volume. كيما راكو تشوفوا لو ميلونج تاعنا الى دوبلي دو فوليوم. هنا نبداو نزيدولو الزيت بوتيت ا بوتي حتى تخلص لنا لا كونتيتي ونكملوا نضربوه بلو بيتران افيك لا فيتيس ماكسيمال. نحبسوا لو بيتران، نسكرفجولو حبه قارص كي فو دير نزيدولو لو زيست دو سيترون. ابري نزيدو 2 ساشي دو ليفور شيميك، les 3 mesures de farine لازم يكونوا مغربلين باش يجيكم المسكوتشو تاعكم خفيف، ونكملوا نضربوا بالعقل ونزيدوا لا كونتيتي تاع الحليب اللي يكون تياد كيما قلت لكم او ديبي. نكملوا لا كونتيتي تاع لا فارين اللي عندنا ونكملوا نخلطوا بلو بيتران حتى يولي عندنا ان ميلونج هوموجين. هنا نحبسوا لو بيتران ونديروا لو ميلونج تاعنا دون ان مول كيما قلت لكم او ديبي. اللي عندكم واللي حبيتوا ديروه تقدروا مام ديروا ان مولا كيك واللي نكونوا ديجا دهناه ودرنا له لا فارين، هكا او مومون دو ديمولاج يجينا ساهل.
بعد ما كملنا لا كويسون نديرو لو ميلونج تاعنا دون لو فور نكونو ديجا سخناها 180 دوغري ونخلوه يطيب دو 20 جوسكا 30 مينوت كل وحده ولو فور تاعها. وما تنساوش تعسوا لا كويسون تاعكم. كي تشوفوا المسكوتشو تاعكم طلع بيان وبدا ينشف من الفوق خذوا ان كوردون دخلوه ولا موس وشوفوا الا خرج لكم ناشف سافو دير لو مسكوتشو تاعكم راهو سي بون طاب لكم. فوالا المسكوتشو تاعي كيفاش خرج لي كيما راكو تشوفوا خمر لي بيان وسورتو جا خفيف بزاف. هنا نجوزو لا ديكو. بوغ لا ديكو كل وحده ديرها كيما حبت وعلى حساب واش عندها. تقدروا مام ديروا له جوست لو سكر غلاس من الفوق ولا جوست دوبوا له دو شوكولا وديروها من الفوق وتقدروا مام تاكلوه ديريكت هكا. فوالا لا ديكو كيفاش خرجت لي تاع المسكوتشو ديالي. ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله سورتو تكون عجبتكم لا روسيت تاع اليوم. اذا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم وما تنساوش تابونيو سور ما شين اي اوسي ما تنساوش تكليكيو سور لا بوتيت كلوشيت اللي تحت لا فيديو هكا يلحقوا لكم لي نوفوتي دو ما شين لي ديليس دو سارة 75. معليا غير نبقيكم على خير ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في une prochaine recette ان شاء الله.